بهاي سلسلتنا تعودنا نقدم مقدمات وبعدين نختم الحلقة بحكمة من كلام الإمام علي عليه السلام. هالمرة بالعكس، راح نبدأ بكلام الإمام ونثني بكلامه ونختم بكلامه. لو كان الإمام علي واقف بساحة التحرير ويريد يوجه نصيحة للشباب المعتصمين، فواحدة من كلماته الرائعة اللي راح يقولها: تكلموا تعرفوا فإن المرء مخبوء تحت لسانه. يعني تكلم حتى أشوفك وأقدر أقيمك. ليش؟ لأن قيمة كل إنسان تبين بمنطقه، لا بملابسه ولا تسريحته ولا سيارته. قيمته هنا، شي يطلع من لسانه ويكشف عن باطنه. لو أنت متظاهر وحريص على سمعة بقية إخوانك المتظاهرين، فلازم تحددون منو اللي يحكي باسمكم ومنو اللي يمثلكم بلسانه، لأن المتحدث باسمك هو اللي يعبر عن قيمتك. وبهاي الحلقة راح نعطيك 3 أمثلة سلبية و3 إيجابية من واقع تظاهراتنا خلال الأشهر الماضية. أولاً، هاي الأخت والله عبد الوهاب الساعدي اللي عليه قامة جبرية وساعد معا ضابط. بس ليش يعني مكانه مو شنو؟ مكانه ليش طلعوا من عنده؟ احنا طالعين مو بس على متطلبات، احنا هي مو انت تعرف احنا على شنو طالعين والكل يعرفون احنا على شنو طالعين. احنا طالعين عندنا ابسط مثال، عندك عادل عبد المهدي زين عايف شؤون الدولة والدنيا وراح يطبخ لابو عبد الله. يعني احنا قاعدين ننتظر مدارس ماكو، هذا كلها معطله اسبوع والطرق مسدوده. على مود شنو؟ على مود حتى هاي المشاي هاي غلط. واضح من كلام أختنا اللي طالعة كمتحدثة باسم المتظاهرين تفكيرها كلش بسيط. أنت تشوفين المظاهرات ببدايتها والناس مترقبة، تريد تتخذ موقف مع أو ضد. تجيني يا بنت الحلال تنفرين المجتمع بهاي الطريقة. والإمام علي يقول: إياك وما يستهجن من الكلام فإنه يحبس عليك اللئام. يعني يجمعهم داير مدايرك وينفر عنك الكرام. بالمقابل أكو أمثلة إيجابية كان المفروض يسلط عليها الضوء، شباب مثقفين ويرفعون الرأس. ساحة التحرير مستمرون حتى تحقيق آخر المطالب. هنا وبفضل الدماء الزكية التي سالت في معركة الإصلاح حققنا مطالب مهمة جدا، ألا وهي قانون الانتخابات وقانون المفوضية. هنا ندعو جميع القوى الخيرة والكفاءات العراقية إلى الدخول إلى العمل السياسي. معنا هدف واحد، هدف اللي ما يختلف به ابن البصرة عن ابن بغداد، عن ابن الموصل، عن ابن النجف. هدف خلانا ننطلق من كل المحافظات مساندة ودعم لأهالينا ومظاهراتنا في بغداد في ساحة التحرير. نريد حكومة تحقق مطالبنا، نريد حكومة توفر لي وظيفة بعد التخرج. مطالبنا تعديل قانون الانتخابات وقانون مفوضية الانتخابات. أريد حكومة تضمن مستقبلي ومستقبل عائلتي. أريد عراق واحد ونلفه والزاخر. المثال الثاني، يجيك واحد يريد بالقوة يعتبر المظاهرات بعثية. لو هو صدق بعثي ويريد يستقوي علينا، لو هو ضد المظاهرات ويريد شلون ما كان يشوه سمعتها. وأكد لك النوعين موجودين. فيطلع مثل هذا الفيديو متظاهرون في محافظة ميسان يحتفون: صدام اطلع صارت هيل. وللأسف هواي ناس عبرت عليهم، بينما دقق بالهوسة يقولون: ها ردينا لولا. وحتى بنت الطاغية هم صدقت بالسالفة ووجهت رسالة للمتظاهرين. المثال الإيجابي، لما تريد تعبر عن نفسك وانتمائك وما تسمح لهاي وأمثالها تصادر جهودك، هذا هو الجواب. المثال الثالث، الجوكر. احنا مو يم الكلام اللي هسه ينقال عن الجوكر وعصابات الجوكر وجماعة الجوكر يعني من نحكي عن الجوكر ما نقصد ايش جاي يصير بالشارع، وإنما كلامنا كفريق إعلامي عن الرمزية الإعلامية لهاي الشخصية. الجوكر شخصية شريرة اخترعتها دي سي كوميكس كعدو لباتمان. دي سي قدمت باتمان كشخصية تحافظ على النظام، وقدمت الجوكر كشخصية حاقدة على المجتمع، كإنسان مهووس يسمي نفسه ايجنت اوف كيوس، عميل الفوضى. I'm an agent of chaos. إذا نحكي عن إدارة الإعلام وأنت بوسط مجتمع خايف من الفوضى، مرهق من قد المشاكل، تو طالع من حرب دموية وتفجيرات بلا حدود، شو موازيك على هاي الرمزية اللي تحمل دلالة مخيفة وتنطي لزمة لأي واحد يريد ينتقده؟ راح تقول لي مجرد فيلم، أقول لك نعم، بس الظرف ما يسمح أبداً تلعب بأعصاب الناس.
عندك مطالب حقه، تريد تتخلص من قوة سياسية فاسدة، ليش تختار رمزية معاكسة تماماً للي تريده؟ بينما لو تريد مثال إيجابي، عندك شخصية V4 فانديتا اللي هي أيضاً من إنتاج دي سي كوميكس، بس يجسد إنسان يريد التخلص من السلطة الظالمة وعنده رسالة وهدف. صحيح إحنا نريد نطهر البرلمان العراقي من الفاسدين، وهو يريد يفجر البرلمان البريطاني من أساسه، بس على الأقل عنده فكرة. Beneath this mask, there is more than flesh. Beneath this mask, there is an idea, Mr. Creedy. And ideas are bulletproof. خلاصة لازم أنت بنفسك تختار الشيء اللي يعبر عنك، لا تترك التعبير عن شخصيتك للآخرين، وواحد يلمع صورتك وواحد يشوهها. أنت كمتظاهر عبر عن نفسك، وتذكر قول الإمام علي لو كان في التحرير: قلمك أبلغ من ينطق عنك. ونشوفكم عقب باكر.